السلام اخوتي سافا بخير. لاباس عليكم الدراري؟ غنعاود لكم واحد البلان الدراري اللي اللي من اقوى البلانات اللي طراو لي، من اخيب البلانات اللي طراو لي في فرنسا، وما نبغيهمش يطراو لشي واحد. ولكن من اخيب البلانات اللي قدرت نستافد منهم. آه دونك اتصلت البارح قال لي عاود لي على البلان تاع ستاج ديال فرنسا. بون، المهم انا الدراري فين قبلتني ليكول ولا لونيفرسيتي ديال بغيست هنا. دونك صافا، دونك فرحت وما الى ذلك. ابخي كان الوالد تاعي تيقلب في لي ماستر ديال بغيست، ويلقى واحد الريسبونسابل ديال الماستر سميتو جليل. قال لي الريسبونسابل ديال الماستر تاعك راه سميتو تا هو جليل. قال لي انا كنضحكوا مع قليله سميت جليل، قليله ما كايناش بزاف. قلت له لا هذا راه ماشي الريسبونسابل ديال الماستر تاعي. انا ما باغاش ندير ماستر ديال السيستم امباركي. لقيت راسي في الاخر درت السيستم امباركي. دونك انا السيستم ماستر ديال السيستم امباركي اللي درتو هنا ما درتوش باختيار ديالي، داكوغ. دونك هي هذيك، جيت لفرنسا قريت الام 1، كان ماستر كان ماستر ديال لي سيستيم انفورماتيك كومبلكس. كان فيه بزاف ديال لا ريشيرش وشويه قرينا شويه، المهم درنا شويه ديفلوبمون جافا، ديفلوبمون جي 2 او. مي كان بزاف ديال لا ريشيرش. بون، داكشي ديال المهم ماتيير ديال كومبيلاسيون، المهم دي ماتيير اللي بالنسبه لي انا مغاديش يفيدوني بزاف في المارشي دومبلوا. بون، شديت الماستر. نو، قرب يسالي الام 1. ملي كيسالي الام 1 اش كيوقع؟ تيجيو عندك لي ريسبونسابل ديال ام 2، شدونا بحال هكا دي جروب ديال اربعه تاع لي زيتيديون، وكيديروا لنا بحال اون بريزونطاسيون لام 2. شنو هما لي ماتيير، شنو هما كومون دير الافاق من بعد الماستر، وشنو غادي نقراو وما الى ذلك. دونك داروا لنا ديك البريزونطاسيون، وفي الاخر كيسولونا كيقولوا لنا اش من ماستر قريب ليه انت باغي دير. بون، سولو كانوا معايا واحد ثلاث دريات الجيريان ظريفات. قالوا ليه وي دونك غنديرو. كان ماستر الاخر سميتو كان عنده واحد السميه في شكل، ما كان بلوتو اورينتي شويه ل تو سكي دونك بلوتو ديفلوبمون لوجيسيال، ماشي فريمون كان سيستيم انفورماتيك ماريتيم. ولكن كانوا تيقراو بزاف الاورينتي اوبجي، كانوا تيقراو دي ماتيير اللي بلوتو كانوا تيقراو بون دي ماتيير ديال ديفلوبمون لوجيسيال واحد شويه زايدين على هذا، حيت السيستيم امباركي راه لا علاقه بالديفلوبمون لوجيسيال. الدراري انا جاو سولوني، قلت ليه انا قلت المهم قلت حيت نورمالمون خاصك دير واحد، خاصك تكتب بحال تكتب في واحد الدوكيمون كوم كوا راه غتختار هاد الماستر وتصيفطو لا ديريكسيون باش تسمى راك فاليديتي ان شوا. دونك انا سولوني، قلت لهم هاد الساعه قلت لهم باقي ما شفت فريمون لي ماتيير ديال كل ماستر. دونك لو شوا تاعي غادي نكتبو في هذيك الدوكيمون اللي غنصيفطو لا ديريكسيون. قالوا لي اوكي. بون، انا
دونك مشيت صافي دونك. كان ديك الوقيته جوبونس ماي، كان عندنا واحد البروجي دونك دوزنا جوان. كان باقي ليا واحد، كانت بقات ليا واحد الماتيير غاتخاباج في البروميير سيمستر، شي واحد الماتيير واو. باش تعرف ان كاين واحد الفرق، كاين كوميون فرق بين القرايه في لي بون لي زونيفرسيتي تاع المغرب. حسب المهم هادشي على حسب الماستر، حيت هاد الماستر كان بلوتو اورينتي ريشيرش. كان واحد اللونغاج مشات لي كاع سميتو، ولكن كان لونغاج ديال لي سيستيم ديستريبيوي، ماشي كودا، ماشي كودا. مشات لي سميتو داك اللونغاج. بون هو واحد اللونغاج لي با نيفو. كان باقي ليا غاتخاباج. مشيت دوزتو في رمضان، كان رمضان ديك الوقيته جا في جوان. صافي دوزتو مزيان ودخلتو. المهم انا صافي جاتني الفاليداسيون، غندوز ام 2 صافي فرحان. و او ميم طون صيفط دوكيمون كوم كوا راني غندير الماستر ديال هذاك لي بلوتو اورينتال ديفلوبمون لوجيسيال. علاش انا قلت هكا؟ حيت واحد اللحظه انا قلت قريت ديفلوبمون لوجيسيال في المغرب، وقريت لي سيستيم امباركي هنا في لا، وقريت دونك هنا قريت ام 1. ما غاديش نعاود ثاني لو ميم ماستر. قلت ندير انا ماستر اللي هو ديفيرون باش راسي تحل حوايج جداد. وواحد الوقيته بون حيت سورتو الديفلوبمون ديال السيستيم امباركي انا عمري ما فهمتي بحال دي لونغاج بحال في اتش دي ال اي تو سا. دونك خصك تكون عندك المهم واحد الكوتي تاع الالكترونيك تا تقراوه. وانا اش قلت انا غادي نمشي انفيستي وقتي بزاف لهذا الشيء. قلت انا ما قلت انا خصني العام الجاي. قلت انا اش غندير؟ قلت غادي نخدم. قلت العام الجاي غادي نخدم شويه، نخدم سوا في ليفرادون بيتزا، سوا في شي با في كيلكو شوز. المهم نخدم في شي حاجه باش المهم نوفر شويه العاقه، باش الدار مابقاش يصيفطوا لي نفس العاقه اللي كانوا تيصيفطوا لي في الاول ديال العام يصيفطوها لي في العام الثاني. وقلت انا ديجا قاري دونك دي ماتيغ ديال ديفلوبمون لوجيسيال، دونك الماستر غادي ندخلو ما حتى يكون ساهل حيت داكشي انا ديجا عارف. قلت غندير نفس قلت غادي ندير هاد القضيه وصيفط الماستر ديفلوبمون لوجيسيال. غد لي انا كنفيق ولا جو بونس 3 جور ولا 4 جور ابري تنفيق كنلقى بون فيليسيتاسيون صيفطناك السيستيم امباركي. وانا نقول اواه، قلت علاش انا ما بغيتش ندير هاد انا قلت انا ما طلبتش هاد الماستر. مشيت كنجري لونيفرسيتي، وصلت لتما مع 10:30. مشيت نشوف الريسبونسابل ديال الماستر تاع ديفلوبمون لوجيسيال، ويقول لي مشيت دخلت لقيت واحد الدريه تما، واحد سولتها قلت لها واش كاين ريسبونسابل؟ قالت لي عاد خرج مع 10. قلت لي عاد خرج؟ قلت لي اوكي. قلت لها ما يجي؟ قالت لي ما غايجيش صافي راه شد دي فاكونس. واو عرفتي ما حملتش راسي فريمون. مشيت للدار صاخب ديال بصح، صيفط لي ميل ما جاوبنيش. كان هذيك الوقيته كان جويي. بون واحد الوقيته قلت ما غاديش نصدعو باش ما نتسماش ندير الارسيلمون. دابا راه في عطله دونك خليه ترونكيل. قلت صافي راه غيدخل العام وغادي نبدل. راه حنا في فرنسا بنادم راه في شكل وما الى ذلك. هنا راه حنا بلوتو كي بريوريزيو زعما شنو باغي ليتوديون وهادي والناس واعيين وما لا. بون مشيت مع راساتي في داك الصيف. خدمت واحد شويه، خدمت في جاني البصل لي زيشالوط معروفين في لابغوتان في جيت بغيست كيديروا جاني البصل وجاني سميتهم لي زيشالوط، ماشي البصل، واحد البصله صغيره
خدمت فيها شويه في الصيف. وفي الاخر ديال اوت كانوا ديك الوقيته اش كانوا لي زولمبياد، ولا كانوا لي زولمبياد 2016. كانوا لي زولمبياد جو بونس تاع ريو جانيرو. واي كانوا لي زولمبياد. واي المهم وصل الاوت نصيفط ايميل تاني. بون ما جاوبنيش. قلت غنتسنى بقى والو باش يدخلوا هما. وصلت ديك 20 اوت بداو كيدخلوا، بداو كيحلوا لي زونيفرسيتي، واخا باقي ما بدات القرايه وكيبداو تحلوا لي زونيفرسيتي. انا تمشي عنده كل نهار ما كنلقاهش. واحد النهار نمشي مع تمشي تما مع 8 بقيت عاصر. تا جا ندخل عنده. دخلت عنده قلت ليه السي، قلت ليه راه بغيت قلت له راه ما عجبنيش داك الماستر، وقلت له بغيت ندفع الماستر اخر. قلت له انا بغيت هذا الماستر ديالك، وقلت ليه انا دفعت الماستر ديالك وما دفعش الماستر ديال السيستم باقي. ما فهمتش علاش دخلتو علاش درتو لي السيستم باقي. ويقول لي شوف راه حنا كنا كاتبين دابا هما داروا شافوا اللي غيمشي الماستر قبل ما نصيفط لهم انا لو شوا تاعي. علاش؟ حيت هما شنو خدوا ديك البريزونطاسيون اللي داروا لها في الاول، وبداو يكتبوا هاد خونا بغا هاد الماستر. اوكي هاد خونا ما بغاش هاد الماستر، دونك نديو هاد انا كتبوا لي انديفيرون والدراري كلشي مشاو للديفلوبمون لوجيسيال. بقاو شي جوج اللي داروا سيستم باقي القناعه تاعهم. وانا مع كنت سميتو كنت ما درت انديفيرون، حطوني مع هاد السيستم باقي علاش حيت ما كاينش بنادم بزاف. وجابوا واحد 10 الناس ولا 15 الناس جداد، جابوهم جداد داك العام من المغرب والجزائر وتونس. جابوهم جداد من اي ام بي تي، جابوهم من دونك دي زونيفرسيتي داروا دي بارتناريا في الجزائر والمغرب وتونس. وكانوا شي 2 ولا 3 فرونسي. عليها في الكلاس كنا نهضروا العربيه العربيه واحد وقيته الكبار ما تيفهموا والو فريمون كلاس غير العرب. اي ابخي دونك هاد السيد بقى يهضر معايا قال لي شوف انا متي شفت الموتيفاسيون تاعك، بنتي لي موتيفي في سي 2 ماي وجيتي عندي هنا. انا شوي داكور ندخلك، ولكن خصك تمشي تهضر مع الريسبونسابل ديال الماستر الاخر تاع السيستم باقي اللي سميتو جليل. انا قلت السي سميتو جليل بجوجنا عرب، دونك غادي يتفاهم معايا. نمشي نهضر معاه غايقول لي سي با غراف سير اخويا دبر راسك. مشيت طلعت حيت كانوا في الايطاج الفوقاني. دخلت عنده قلت ليه لقيت واحد البروفا، واحد الاستاذه. قلت لها واش كاين جليل؟ قالت لي لا. قلت لي راه في الشينوا. لا صاحبي شي قضيه كتعكس او الشينوا فاك. وانا نقول لها نعاود لها على البلان. قلت لي شوف صيفط ليه ميل وبما ان الاخر قبلك هو يقول لك صافي سير. المهم وميل صيفط ليه ميل قلت ليه بونجور كذا، قلت ليه انا راه هادي بغيت ندير ماستر الاخر وكذا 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 وكذا. هو رد عليا. اش رد عليا؟ قال لي الاخر ما قبلكش، دونك انا درت معاك زوين ودخلتك الماستر تاعي، ونقدر كاع كون ما بغيتش كون كاع ما قبلت كاع في الماستر تاعي. غلط كبير. وبقيت فهمتي دابا هو ما هضرش مع الاخر اصلا قال لي اجي دخل عندي الا بغيتي. قال لي شوف تفاهم مع الاخر يطلقك. وقال لي شوف غدير الماستر تاعك وانا ما قلت لي وانا صيفط ليه ميل قلت ليه لا راه سميتو لا الريسبونسابل قال لي اجي ودخل اجي وزعما راه قبلتك وهذا الشيء وهذا الشيء. وقال لي لا. قال لي انا قلت لك لا هي لا. وانا ما كنحملش ديك القضيه تاع لا من اجل لا. علاش؟ حيت خونا عنده بوفوار وماشي ديالو داك البوفوار، دونك غير بوفوار اللي ولا بوفوار غلط ماشي بوفوار تاعو. هذاك فهمتي عنده واحد بوفوار ماشي خاص يستعمل. فهمتي انسان تعطيه ربي ولا تعطيه شي حاجه ان بوفوار خصو يستعملو في
في الخير ديال الناس، ماشي في ما فهم، حتى انا ما فهمتش تيقول لي لا على انت لا هكاك، حيت الاخر كون قال لي لا غنفهم نقول كون كوا راه كاين لا، ولا كاين شي مشكل ديال النقاط، ولا كاين ان كلاسمون وكنشوف بنادم كاع من كلاسي قل مني ولا علاقه ليه كاع ما تعرفتي يكتب حتى كونستركتور وقابلينو. انا لا لا، علاش لا؟ مشيت انا طلعت كاع، مشيت للريسبونسابل ديال البول انفورماتيك كامل، مشيت هضرت معاه، دخلت عنده قلت ليه كذا ما كذا ما كذا، قلت ليه شوف انا راه باغي هادي كذا. قال لي اوكي، قال لي انا نشوف مع مع البروف، مع جليل اللي مشى للشينوا. المهم باللي كيوصلني ميل تاع جليل بحال تيقول لي زعما زعما جري طوالي كتمشي لعند الريسبونسابل ديال الفيليير فهمتي راه ما. قال لي انا جاوبتك حيت مشيتي عنده، حيت خصني نجاوبك. قال لي دي اخر مره غنجاوبك. وانا الغد اللي مشيت عاوتاني عند الريسبونسابل فيليير، دخلت عنده قلت ليه راه هادشي ماشي ممكن، قلت ليه انا قلت نتوما هنا باش تعاونوا الطلبه ماشي باش توقفوا لهم في داك الشيء اللي بغاو هما يديروا. عرفتي شنو قال لي؟ قال لي تو فيان دو؟ قلت له جو فيان دو ماروك. قال لي فين في المغرب؟ قلت له جو فيان دو كازابلانكا. هو يقول لي قال لي كازابلانكا راه زعما مدينه كبيره، الناس كيعرفوا يكومونيكيو، عندهم لا كومونيكاسيون. هاد خونا غلط سميتو فيليب. قال لي زعما الناس راه تيعرفوا يكومونيكيو وهادي وما تيهضروش قلت ليه كيفاش الكومونيكاسيون؟ طيب يسحبني شي واحد دابا هما عندهم واحد النظره علينا حنا في الدول المغرب، عندنا جايين من حنا في العالم الثالث، ولكن راه الانترنت دارت الى ديموكراتيزي لا كونيسونس لا كولتور اي تو، دونك دوكو بلا ما تبقاو